ريت الأحاسيس اللي يجيك على غفلة، الدقة في قلبك اللي مش في بلاصتها، الخنقة اللي من غير سبب، الحكاية اللي استنبطها مخك من لا شيء. صدقني ليه ولا شيء. كي قلبك يقولك ابعد اسمع كلامه وابعد، كي قلبك يقولك فك عليك تبعه فك عليك، كي قلبك يقولك الإنسان هذاك مش صافي ويلعب بيك ما تبقاش تلوش في الأعذار، كي قلبك يعصر عليك وتحس روحك اتقبضت في قاعدة اقف وامشي منها، قلبك دليلك وما فماش حتى إحساس يجي من عدم. يمكن الإحساس هذاك باش يجيك من غير دليل، أما صدقني 90% باش يكون حل قبل وقته، حل باش إنك تتوجع وتتآذى أقل والصدمة تكونلك أخف. ما تبقاش تقنع في روحك وتقول تو يتصلح تو يرجع تو تتعدى. ما تقنعش روحك بالفارغ. من الآخر تبع قلبك مش باش تندم.